بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل كلامنا عن قانون كرة القدم الشاطئية، وهنتكلم عن عقوبات الإنذار وعقوبات الطرد. عقوبات بالإنذار: ينذر اللاعب إذا ارتكب أي من الأخطاء السبعة التالية. إذا ارتكب سلوك غير رياضي، أظهر اعتراضا بالقول أو الفعل على قرارات الحكام. شوف Goleiro, né? Bruno Xavier, bom drible. Vem pra ganhar a jogada do Boquinha, vai pro lançamento à frente, o Catarino passa. شوف هنا اللاعب O Bruno ficou no chão. اللي ارتكب خطأ مع هذا اللاعب. ادي هدف. اذا طبعا احتفل بالهدف وكانت فرحته زيادة او مفرطة او زيادة عن اللازم، بيتم انذاره لسلوكه غير الرياضي. اذا اعترض بالقول او الاشارة على قرارات الحكم، نشوف هنا اللاعب بيعترض على قرار الحكم، طبعا استوجب اشهار بطاقة صفراء للاعب اللي لسه برضه بيعترض، ولكن الحكم هنا كان حازم وحسم الموقف بإشهار البطاقة الصفراء للاعب. إذا أصر اللاعب على مخالفة قانون كرة القدم الشاطئية، وقلنا إصرار اللاعب إما في ألعاب متتالية أو خلال اللعبة نفسها بيصر على مخالفة القانون. إذا تعمد تأخير استئناف اللعب، شوف هنا الإصرار على مخالفة قانون اللعبة. هنا في نفس اللعبة اللاعب مصر على إنه هو يمسك اللاعب ويعوقه رغم إن اللاعب يحاول يتخلص منه، فده إصرار على مخالفة قانون اللعبة، فيجب على الحكام احتساب الخطأ وإشهار البطاقة الصفراء للاعب. شوف بتتكرر تاني بتتعاد في إصرار من اللاعب على مخالفة قانون اللعب. شوف هنا تعمد تأخير استئناف اللعب. الكرة خارج الملعب، اللاعب الزي الأحمر عايز يلعب، لكن حارس المرمى بيمسك الكرة وبيعمل على تأخير استئناف اللعب. هنا الحكم طبعا بيشير البطاقة الصفراء وبيشير برقم الحارس اللي هو رقم 1. هنشوف اللاعب طبعا بيأخر استئناف اللعب احتفاظه بالكرة، حكم بيشير له البطاقة الصفراء بالكارت الأصفر، طبعا البطاقة الصفراء. إذا فشل اللاعب في احترام المسافة المطلوبة عند استئناف اللعب، فركلة ركنية أو ركلة بداية أو كرة متجهة للداخل أو ركلة حرة، طبعا اللاعبين المنافسين يكونوا على مسافة بيحترموش مسافة التي المفروض ألا تقل عن 5 أمتار. ادي في ركلة البداية طبعا الحكم بيصر على ان اللاعبين يكونوا على مسافة لا تقل عن 5 أمتار. الحكم الثالث بيأكد على مكان الكرة. إذا اللاعبين ما فشلوا في احترام هذه المسافة، طبعا الحكم بيشهر البطاقة الصفراء للاعب المخالف. لاعب طبعا تقدم قبل الكرة ما تصبح في اللعب، فهنا بيعتبر مخالف، يجب إشهار البطاقة الصفراء للاعب. لاعبين لم يحترموا المسافة ودخلوا طبعا قبل الكرة ما تصبح في اللعب، تجاوزوا الخط الوهمي اللي احنا بنقول عليه يجب ألا يتخطوه ولا يتجاوزوا مسافة 5 أمتار. إذا دخل أو عاود الدخول إلى أرض الملعب بدون إذن الحكام أو خالف إجراءات الاستبدال. إذا تعمد مغادرة الملعب بدون إذن الحكام، ينظر البديل إذا ارتكب أي من الأخطاء الأربعة التالية. إذا ارتكب سلوك غير رياضي، اعترض بالقول أو الإشارة، تعمد تأخير استئناف اللعب، دخل الملعب مخالفا إجراءات الاستبدال، في الحالة دي يستوجب على الحكام إشهار البطاقة الصفراء للبديل. شوف عقوبات الطرد:
بيطرد اللاعب أو البديل إذا ارتكب أي من الأخطاء التسعة التالية: إذا ارتكب خطأ جسيما أو ارتكب سلوكا مشينا. خطأ جسيم أو خطأ عنيف أو خطأ خطير أو سلوك مشين. هنا طبعا ده خطأ طبعا جسيم، لأن بيكون في منافسة على الكرة، أو خطأ عنيف أو اللعب بطريقة عنيفة أو خطيرة. هنا طبعا بتستوجب البطاقة الحمراء، لأن هنا في منافسة على الكرة. أما السلوك المشين ما بيكونش فيه منافسة على الكرة زي ما هنشوف في اللعبة دي. الكرة بتكون بعيدة عن اللاعبين أهو، لكن اللاعب هنا بيستخدم كوعه أو مرفقه كأداة أو كسلاح بيضرب بيه اللاعب وبيعرض منافس للخطورة والإيذاء. وهنا طبعا سلوك مشين بعيد عن الكرة أو عن تنافس على الكرة يستوجب إشهار البطاقة الحمراء للاعب المخطئ. إذا تعمد قذف الرمل أو البصق على المنافس أو أي شخص آخر، هذا الفعل يستوجب إشهار البطاقة الحمراء للاعب. إذا منع هدفا للفريق المنافس أو أفسد فرصة محققة لتسجيل هدف بتعمد لعب الكرة بيده، وهذا لا ينطبق طبعا على حارس المرمى داخل منطقة جزاءه. نشوف. شوف اللاعب ذو الزي الابيض هنا ودراعه اعلى كتفه اهو زي ما احنا شايفين، دراعه مرفوع فوق ومنع الكرة من دخول المرمى الخالي من حارسه، فهنا بيعتبر منع فرصة محققة لتسجيل هدف، فيجب طرد او اشهار البطاقة الحمراء لهذا اللاعب. اذا منع فرصة محققة لتسجيل هدف لمنافس يتقدم تجاه المرمى بان ارتكب خطأ يعاقب عليه بركلة حرة او ركلة جزاء، بيتم طرد اللاعب ايضا. شوف هنا اللاعب تخطى المدافع ومعاه زميل كمان، يعني عنده فرصة محققة لتسجيل هدف ولكنه بيعرقله، ودي من الاخطاء اللي بيعاقب عليها بركله الجزاء لو ارتكبت داخل منطقة الجزاء، فبيتم طرد اللاعب ده لإفساده فرصة محققة لتسجيل هدف لصالح الفريق المنافس. شوف حالة ثانية اهو، يكاد يكون منفرد من داخل منطقة الجزاء. طبعا هنا بيتم احتساب ركلة الجزاء لأن الخطأ تم ارتكابه داخل منطقة الجزاء. إذا لمس الكرة في المنطقة بين مكان لاعب المنافس الركلة الحرة وبين قائمي مرمى فريقه، حكام طبعا بتبعد اللاعبين على مسافة رايتي الركن، فإذا دخل لاعب ومنع لمس الكرة في المسافة بين القائمين يجب على الحكام طرد هذا اللاعب. قبل أن تلمس الكرة القائمين أو العارضة أو حارس المرمى أو الرمل وهي في الهواء لمسها في المسافة بين القائمين يتم طرد اللاعب. شوف هنا ادي كرة اتلعبت، ادي اللاعب دخل فين، نشوف المسافة اللي دخل فيها اللاعب الاخضر، دخل هنا في المسافة اللي محددة للقائمين، فهذا اللاعب يستوجب اشهار البطاقة الحمراء له لانه دخل لمس الكرة في هذه المسافة التي يعاقب عليها بركلة حرة واشهار البطاقة الحمراء. إذا تفاوض بألفاظ مسيئة أو مهينة أو بذيئة طبعا. إذا تلقى إنذار تاني في نفس المباراة. شوف ادي إعاقة للاعب فرصة واحدة، ادي الإنذار وده الإنذار التاني، والحكم بيشير له الإنذار البطاقة الحمراء لأنه أشهر له الإنذار الثاني حصل عليه في نفس المباراة، فبيتم إشهار البطاقة الحمراء. يطرد البديل إذا ارتكب الخطأ التالي: إذا منع هدف أو فرصة محققة لتسجيل هدف. اللاعب أو البديل يجب أن يغادر إلى منطقة مجاورة والمنطقة مجاورة للمنطقة الفنية.